hold button when you have taken your reading you can press the hold button to lock is your measurement. على مود تكفل القراءة اللي قرأتها هنا، مثلا قرأت هنا على فولتية أو على تيار وأنت تريد تكفل فتدوس الهولد على مود يبقي هاي، يعني تقدر تفصل الذني التيرمينالز القست بين تقدر تفصلهن وعلى مود يثبت على القراءة هاي، لأن تعرف إذا أنت ما دست هولد وقست وبعدين شلت الأطراف أكيد راح يصفر، فأنت على مود تحفظ القراءة دوس هولد. This is extremely useful if you need to have the measurement on a hand while you work on your project، بأنه خاصة إذا مثلا قراءة بالملي، قراءة مثلا مو قراءة رقم صحيح واحد وإنما بكسور بترتيبات، فأنت على مود ما تريد تحفظه، فأنت مجرد دوس هولد عم تروح تنقله من البيبر مالتك أو أي شيء تريد تسوي. عندك المن والماكس رقم 2. من ماكس بutton save input values راح يخزن لك القيم داخل. The multimeter will beep when a high and low value is exceeded and the new value is saved. مرات قاعد تقيس مثلا فشي متغير، وهذا الشيء المتغير بأنه أنت تريد تشوف الماكسيمم مالته والمينيمم مالته، فهو راح يقول لك يطلع لك صوت بيب. طبعا بهذا النوع مو كل الأنواع متوفر هذا الشيء، لكن خلينا نقول الماكسيمم والمينيمم فاليو القراءة مثلا قاعد يقرأ الريت فلو صار 5 6 7 انه برجع 6 5 بس هو حفظ 7 هو الماكسيمم، واقل شيء يوصل هم يحفظه. الرينج بوتون خلينا نشوف هذا الرينج allows you to click through meter range، انا مود يخليك بانه تدخل على الرينج المختلفه مالت الميتر، تمام، لان اكو مرات رينجات مختلفه تقدر انت تغير من الرينج، تمام، مثلا الفولتيه شنو الرينج، التيار شنو الرينج. function button خلينا نشوف هذا الفانكشن اللي هو صار هذا الاصفر allows you to activate secondary functions. بالضبط هو يعتبر secondary functions، يعني انت عندك هذا الابيض هن البرايمري فانكشنز، تريد تحول على ذني الصفر لازم تدوس هاي الفانكشنز، نفس بالحاسب الكالكوليتر من دوس شيفت عم يغير على غير لون، هو راسم لك اياها بلون هذا، فاذا مسميه هو function button allows you to activate secondary functions around the dial, usually indicates with yellow text or icons صحيح compatible to a Ctrl or Alt key on a keyboard مثل Ctrl وال Alt أكيد. AC voltage وال AC voltage اللي قاعد يحكي عليها هي رقم 5 هاي، فهي هاي AC voltage denoted by the capital V with the wavy line اللي هو المدة on top. In a circuit diagram however voltmeter symbols are usually represented by a capital V inside of a circle، يعني حيصير هيك يقول لك بالدائرة من circle بطنها V، هذا هو الفولتميتر اللي قيس إذا تريد ترسمه بكرسم. This is the setting that you will use more often than anything else، أكيد أكثر شيء الفولتية تريد تقيسه. And it measures the voltage of an object you are working with، وأكيد من تريد تقيس الفولتية بأنه تربط منه تربط الكم وشوف هاي أمبير بس هاي الفولتية، فإذا هذا البارد وهذا الحار على هاي النقطة لأن مرسوم فولتية، تمام. هاي ال AC voltage. DC voltage هم أكيد راح أنت تحتاجه denoted by a capital V with 3 hyphens above it، يعني قاعد أشوف خط هاي 6 خط و3 نقاط، فهاي الهايفنز اللي هن ذني النقاط الموجودات مثل ما وضحت لك بالصورة. a single line on the top of that أكيد يعني مو الهايفنز إن ذني النقاط والخط فوقهن. think of it as V with part of a rod above it. Okay. You will make use of your DC voltage button when you are measuring small circuits. أكيد تريد تقيس DC voltage، تعرف بأن الدائرة مالتك DC فأنت راح تحول على DC، فيقول لك يا شلون الشارع يمثل كأنه شارع وهذا الرصيف، لكن تقدر تحفظها بأنه سهل. المادة هو AC والخط والنقاط هو DC. هنا هاي الملي فولت أكيد ملي فولت للAC، لكن إذا تريد للDC لازم تدوس select وتدوسه، فسيح يشوف لك إياه كاتب لك إياه هيجي AC ملي فولتس denote with them MV. ما حاجة بعد أدخل بالتفاصيل بأنه تعرف بأنه إذا الAC أنت راح تستعمل هذا بالملي فولت، لكن إذا للDC لازم تدوس select أو تدوس shift أو تدوس هذا function secondary function أو تحول إلى ملي فولت لكن بالDC. 8 هاي للريزستن للأوم للمقاومة،
9 خلينا نشوف منها، هو اكيد البازر هذا. continually denoted by the symbol you usually see to indicate sound waves. اكيد تسمع صوت. This measures whether or not 2 points have a continuity, and it will help you determine whether or not you have any open or short circuits. اكيد بانه هذا الصوت طبعا اذا طبقت الوايرات الكمون مع بعد تشوفون بالعملية ان شاء الله، اذا طبقت الكمون مع هذا الحار مع البارد راح يطلع صوت، صارت دائرة كاملة. فاذا تريد تشوف بانه اكو شورت سيركت، لو ماكو شورت سيركت فتقدر تستعمله، لان شورت سيركت اكيد راح يظل يطلع لك بزر. فانت جبت فد كومبوننت معين وانت تدري كومبوننت معين مستحيل يوصل، يعني فد element معين هنا وهذا الطرف وهذا الطرف، تعرف بانه هذا بالصورة الطبيعية مستحيل يوصل، او العكس بانه فيوز، الفيوز اكيد لازم يوصل، تمام. لكن تعرف بانه كالمنت ما يوصل. اذا الالمنت ما يوصل المفروض من تربط هذا هنا وهذا هنا، اكيد اذا ما يوصل لازم ما يطلع صوت مالت البزر، اذا هذا الرينج جبته لهنا، تمام. لكن اذا انت متاكد يوصل، مثلا الفيوز ما تعرف بشكله ما يبين بانه محترق لو ما محترق، نفس العمليه تجيب هذا هنا وتجيب هذا هنا بالصوره الاعتياديه المفروض يطلع لك صوت. ليش؟ اذا طلع لك صوت يعني بانه متوصل، بس ما يطلع صوت يعني مقطوع الفيوز محترق، تمام. فهي انها الفيكه مالت الصوت تقدر تستفاد منه بالفيوز، تقدر تستفاد منه بالدايود ايضا، ولو نعم عندك مال دايود موجود، ما موجود مال دايود، فاذا تستعمل هذا للدايود، لان الدايود بالصوره الاعتياديه ما يوصل، لكن اذا كان محترق فراح يوصل. وتقدر تشوفه بانه يوصل باتجاه هو يوصل واتجاه الثاني ما يوصل. الدايود هذا شغله، تمام، بانه يوصل لك باتجاه واحد، تمام. اذا كان فورد بايز يوصل هنا، لكن هاي الاتجاه ما يوصل. فانت شو تسوي؟ تجيب هذا تحول على الساوند، تمام، تربطه بالبدايه الحار مع هذا الطرف والبارد مع هذا الطرف، لازم يطلع صوت. اذا تعكسن ما يطلع صوت، على ما تعرف بانه الدايود مالتك يوصل باتجاه واحد مو باتجاهين. اذا وصل باتجاهين فالدايود مالتك خربان. صراحة الدايود موجود، انا ما انتبهت له، رقم 10 الدايود موجود ويا المتسعة. فخلينا نشوف الدايود هنا، دايود تيست denote by an arrow pointing right، اكيد مثل ما الشكل السمبل موجود with a pulse sign beside. It determines whether or not you have got a good or bad diode، بانه دايود مالتك بانه shorted او مو shorted، يعني محترق لو ما محترق. AC current، تيار ال AC denoted by the capital A، وهنا عندك DC current. قاعد يشرح لك الرموز، لكن الرموز بعد ان شاء الله واضحة من الرسم. هذا ال AC current AC ومده، هذا ال DC current هم نفس الشيء، خط عدل ونقاط. 13 اكيد هاي الاوف تطفي. خلينا نشوف ال 14 شنو. 13 اون اوف سويتش، 14 اوتو في على ال او زد. الاوتو في على ال او زد ما موجوده بكل الموديولز، لكن some موديولز الغايه منها it prevents false measurements because of ghost voltage. ممكن اكو فولتيات من تقيس الدائره مالتك انت تقيسها بايدك كاظ التيرمينالز، فممكن ذني الاطراف الكاظهن بيدك البروبز يسمون بروب يتحركن، فالقراءات تصير خطأ. فهاي راح تكون بريفنت، راح تسوي تاخذ خلينا نقول القراءات المعقوله. مثلا هي قرأت ماكسيموم 200 فولت وبعدين قرأت 2 فولت، فاكيد هو الماكسيموم هو صحيح، فتقرأ لك الماكسيموم او القريبه عليه. والجوست فولتج اللي هي خلينا نقول هم مسميها بانه شبحيه، بانه فولتيه اللي ما موجوده راح يهمل لك اياها. عندك هنا شغله كلش مهمه اللي هي numerical display notation. هذين الصفحات 13 14 15 هن مراجعه تقريبا لك للماده، حمر عليها بشكل سريع تقراهن انت، مطلوب لك. الجيجا هي 10 اس 9، الرمز مالتها جي 10 اس 9، ميجا 10 اس 6 كيلو، الملي ام سمول 10 سالب 3، المايكرو 10 سالب 6، هذا الرمز مالته. النانو هذا الرمز مالته 10 سالب 9. كلش مهم هذين الرموز، راح اشوف انه مكتوبات على اجهزه القياس مالتكم. الاوم لو دايركت كارنت كالكوليشن، شوف الدي سي هذين القوانين مالتك اللي اخذتهن، خلينا اسوي زوم اوت. الباور هي الفولتيه في التيار او تيار تربيع في المقاومه، او الفولتيه تربيع على المقاومه. تيار يساوي الفولتيه على المقاومه
الباور على الفولتية تحت الجذر باور على ار. تمام. فهذني كلش مهم تعرف بانه هذا يسموه الباي تشارت، بانه شلون البيزا مسوي لك اياها ومقسم لك اياها. فهن القوانين انت كلهن ماخذهن، لكن هنا تراجعهن. نفس الحالة بالاي سي عندك طبعا ذني هنا همين كل فولتية، الواط، الاوم، التيار، امبير، هورس باور. شوف العلاقات بيناتهم همين هنا جوا، ممكن شرح لك تفصيل بسيط. الهورس باور يساوي الفولتية في التيار في الافشنسي على 746. 746 العلاقة بين الهورس باور وبين الواط، فالافشنسي 746 في الهورس باور على فولتية في التيار. تعرف بأنه شنو العلاقة بين الهورس باور وبين الباور بالواط. alternating current نفس الشي، هم عندك باي chart بالalternating current، اكو زد بالموضوع مو ار. ال AC single phase calculation و 3 phase calculation لازم تعرفن. اكو جذر 3، هاي 1.732 هو جذر 3. تمام. وهمين تمر عليهن انت وشوف، يعني مراجعة تصير عندك القوانين اللي اخذتها انت بالملف الاول اعطيتكم اياه ان شاء الله. هسه راح نشوف المالتي ميتر او الكلاب ميتر اللي عندي موجود بالحقيقة، وراح اشرح لكم على بعض النقاط اللي بيه.